parmi les moyens de paiement اللي ممكن يستعملوهم الشركات هما les effets de commerce. Alors les effets de commerce, ce sont des moyens de paiement ou bien des moyens de règlement à échéance. Ça veut dire pas au comptant. ماشي مثلا كبحال الشيك او l'espèce اللي تنخلصوا فيهم في البلاصه. Non. Alors les effets de commerce, ce sont des moyens de paiement à échéance. يعني من بعد واحد المده زمنيه عاد يتم le paiement. Alors, les entreprises utilisent des moyens de règlement propres au monde des affaires. يعني خاص بالشركات. هذا بالنسبة لي particulier ما يمكنش أنهم يستعملوا les effets de commerce. ما يمكنش أنت تمشي عند مول الحانوت وتقول لي مثلا بغيت نشري شي حاجة وغنخلصك بإفي de commerce. Non. Alors les particuliers الأشخاص العاديين ما تيستعملوش هاد les moyens de paiement هادو خاصين بالعالم ديال الشركات. Alors في هاد les effets de commerce نهضروا على جوج ديال les moyens ou bien juge dans les documents. Les huma, la lettre de change et le billet à ordre. هادو هما les moyens اللي تنستعملوهم في le paiement في les effets de commerce. Alors نتعرفوا على la différence ما بين les deux. La lettre de change est un document, هي واحد document يعني ورقة établi par le fournisseur. عقلوا مزيان. La lettre de change تعمرها ولا تصايبها le fournisseur. Alors من خلال هاد الورقة شنو تيدير؟ تعطي الأمر qui donne l'ordre à son client. تعطي الامر للكليون ديالو باش انه يخلص واحد لاصوم واحد المبلغ مالي في واحد لا دات لواحد الشخص. C'est clair? Alors à un bénéficiaire. Alors qui donne l'ordre à son client de payer باش يخلص une certaine somme مبلغ مالي à une certaine date في واحد لا دات ce qu'on appelle حنا لا دات d'échéance اللي هي لا دات دو بايمون لواحد الشخص المستفيد اللي غيستافد من هذا لو بايمون. هنا غتقول لي وعلاش هنا الفورنيسور تعطي امر لو كليون ديالو. الوغ هنا بيان سور لا باز باش نستعملوا لي زيفي دو كوميرس خص يكون لو فورنيسور تيتسال لو كليون. هذه مهمه بزاف. خاص الفورنيسور يكون تيتسال للكليون واحد المبلغ مالي. داك الفلوس اللي تيكون تيتسالها الفورنيسور للكليون تعطيه الامر باش انه يخلصها عن طريق هاد لي زيفي دو كوميرس لشي شخص، سواء يكون هو يعني الفورنيسور لوي ميم او بيان يكون شخص اخر اللي هو يستافد من داك البايمون. مثلا حنا نهضروا على ان اكزومبل، مثلا انت سلفتي واحد الصاحب ديالك صاحبك سلفتي واحد المبلغ مالي وبغيتي داك الفلوس اللي انت سلفتيها لصاحبك ما يرداش لك انت، مثلا يخلص بها شي واحد اخر حتى هو تيتسالك انت الفلوس. مثلا عطيتي 500 درهم هذا لصاحبك انت وشخص واحد اخر تيتسالك ديال 500 درهم، شو تتقول لصاحبك شوف داك 500 درهم اللي انا تنتسالها لك خلص بها داك السيد. صافي، هذا هو يعني كيفاش حنا تنتعاملوا بلي زيفي دو كوميرس. الوغ هنا كما قلنا لا باز اللي خصنا ننطلقوا منه خاص ان الفورنيسور يكون تيتسال الكليون شي مبلغ مالي. سي بيان. الوغ داك المبلغ مالي تيكون تيتسالو الفورنيسور لو كليون، الفورنيسور تيامر لو كليون ديالو اللي تيتسالو طبيعه الحال باش انه داك المبلغ مالي يخلصوا لشي شخص واحد اخر ولا يخلصوا لو فورنيسور عن طريق هاد لي زيفي دو كوميرس. سي بيان. الوغ نتنهضروا دابا على لا ليتر دو شونج اللي قلنا سي ان دوكيومون اللي تيصايبو لو فورنيسور، وعن طريق هاد الورقه ولا هاد الدوكيومون هذا اللي هي لا ليتر دو شونج تعطي امر لو كليون ديالو اللي هو تيتسالو في الاصل بانه يخلص داك المبلغ المالي لمن في واحد لا دات طبيعه الحال لمن لواحد الشخص واحد اخر اللي يكون هو المستفيد ولا يكون الفورنيسور هو نفسه. يعني داك الورقه ممكن ان دار في السميه ديال لو فورنيسور. سابيان. الوغ من بعد لو فورنيسور ممكن يستعمل هاد لي في اللي هو لا ليتر دو شونج ويدير به بزاف د الحوايج اللي غنشوفوهم من بعد. غنشوفوا الاستعمالات ديال هاد لي زيفي دو كوميرس. بيان. الوغ عندنا ثاني دوكيومون اللي هو البي ا اوردر. Alors, le billet à ordre est un document établi par le client. العكس ديال la lettre de change. La lettre de change établie par le fournisseur كما شفتوا هنايا درتهم لكم بلي كولور باش يكونوا باينين. Alors la lettre de change établie par le fournisseur, mais بالنسبة le billet à ordre établi par le client. Ça veut dire le client هو bien sûr لهاد الورقة اللي هو تعمرها اللي فيها il s'engage. ساكلار يعني تيتعهد على نفسه بانه شنو غادي يدير ابيي باش انه يخلص واحد لا سوم اللي تيكون تيتسالها ليه الفورنيسور طبيعه الحال ا اون سيغتان دات في واحد لا دات اللي تتكون محدده سكون ابل لا دات ديشيونس يعني لا دات دو بايمون او بروفي الفائده ديال واحد البينيفيسيير. ساكلار الفائده ديال واحد المستفيد اللي يقدر يكون بالسميه نيت ديال الفورنيسور هو نفسه ولا سميه ديال شخص واحد اخر اللي تيحددها الفورنيسور، لان ديك الفلوس ديال الفورنيسور هو اللي تيحدد شكون اللي تخلص فيها.
C'est clair. Alors la base طبيعة الحال كما قلنا خاص يكون le fournisseur تيتسال le client. Bien. Alors غنهضر على واحد النقطة بالنسبة هاد لا lettre de change ou le billet à ordre من تيجيبوهم من لا بنك. Alors هنا الفورنيسور تيمشي يطلب من لا بنك ديالو بانه تعطيه هاد الدوكيومون اللي سميتو لا لتر دو شونج اللي الدوله طبيعه الحال حددتها وحدد لا فورم ديالها والكونتوني ديالها سي كلير. اذا كاين كونتوني ستاندار بالنسبه لونسوم ديال لي بنك في لا لتر دو شونج او البيي ا اوردر. C'est clair? Bien. Alors, la même chose pour le client, mais تيبغي يصايب هاد البيي ا اوردر la même chose تا هو تيمشي يطلبها من عند لا بنك ديالو وتعمرها وتصيفطها للفورنيسور. الوغ ديما الفورنيسور هو اللي تيحتفظ بهاد لي دوكيومون. غنهضروا على بيان سور لا لتر دو شونج. لا لتر دو شونج شنو تيطرا؟ تعمرها لو فورنيسور وتصيفطها لو كليون بطبيعه الحال عن طريق البريد. لو كليون شنو تيدير؟ تيتوصل بهذا الدوكيومون تيسني بانه قبل واكسبتا انه يشونجي ديك الكريونس يعني ديك لا سوم اللي تيتسالي الفورنيسور يردها ان افي. سي كلير. الوغ بالنسبه لا لتر دو شونج لاكسبتاسيون ديال لو كليون مهمه. الا ما كانش لاكسبتاسيون ديال لو كليون راه ما غتكون حتى حاجه. الوغ ضروري ان لو كليون ياكسبتي. سي كلير. الوغ من بعد ما تيسنيها تيتوصل بها لو كليون تيسنيها تيعاود يردها الفورنيسور لان الفورنيسور هو اللي عنده الحق الاستعمال ديالها لان هي اللي فلوسه. سي كلير. الوغ بالنسبه للبيي ا اوردر شنو تيدير هنا؟ لو كليون تيجيبها من البنكه تعمرها بيان سور وتسني فيها وتصيفطها للفورنيسور. الوغ هذه ما محتاجاش لاكسبتاسيون. علاش؟ لان اصلا لو كليون هو اللي تيصايبها بيديه وتعمرها وتصيفطها للكليون. اذا تيصيفطها للفورنيسور. اذا الفورنيسور ديما هو اللي تترجع ليه سوا لا لتر دو شونج ولا البيي ا اوردر وتيبقاو عنده وهو اللي عنده الحق ديال الاستعمال ديالهم. سي بيان. Alors, اول étape عندنا في les effets de commerce هي ce qu'on appelle la création. يعني تنكريو هاد l'effet de commerce. Alors من بعد ما تعمروهم les deux يعني سوا لا lettre de change ولا البيي ا ordre في لا كونطابيلتي شنو تنديرو؟ حنا هضرنا على رياليتي يعني الوراق تيتعمروا ولكن في لا كونطابيلتي شنو خصنا نديرو باش نكريو هاد les effets de commerce. Alors هنا غنشوفوا création d'un effet de commerce. Alors les effets de commerce sont des moyens pour l'entreprise de mobiliser les créances. Ça veut dire dès que les créances, ça veut dire المبلغ مالي اللي تيكون تيتسالو الفورنيسور لو كليون تولي تنستعملوه وتنخدموا به. Bien. Alors, la comptabilisation. Mais tu veux créer un effet de commerce qui fait la comptabilisation. La création d'un effet de commerce entraîne les écritures suivantes. Alors, chez le fournisseur, je ne dire. Le fournisseur, je ne حنايا تنشونجيو المبلغ المالي اللي تنكونوا تنسالوه للكليون لان حنا ملي تنكونوا تنسالو للكليون تنكون عندنا الكليون نورمالمون في الديبي ملي تتكون عندنا اون كريونس سي كلير. انا اون طونك فورنيسور عندي كريونس على الكليون ديالي يعني تنسالو تنكونوا نورمالمون مسجلين لو كونت كليون في الديبي بالفلوس اللي يكونوا تنسالوها ليه. سي كلير. الوغ دابا باش نكري ايفي دو كوميرس شنو تندير؟ تنحول هاد الكريونس هادي لي اونتر بارونتيز العاديه نورمال الكريونس نورمال تردها ان ايفي دو كوميرس. الوغ باش نرد اون كريونس كليون نردها ايفي دو كوميرس شنو تندير؟ في هاد الحاله تنانولي داك لو كونت كليون اللي تيكون عندي نورمالمون في الديبي. سي كلير. شنو تندير لي؟ تنكريديتي. الوغ اول ايطاب تنكريديتي لو كونت كليون بنفس المونطون. سي كلير. و تنديبيتي يعني ترجع في بلاصتو اون كونتر بارتي تنديبيتيه بلو كونت كليون افي ا ريسيفوار. الوغ تو سامبلومون شنو تيطرا؟ كليون لو كونت كليون تردو افي يعني شنو تيولي لو كونت كليون افي ا ريسيفوار. سي كلير. الوغ اون كريديت تنحطو في الكريدي تنحطو في الكريدي لو كونت كليون وتنديبيتيو لو كونت اللي هو كليون افي ا ريسيفوار. هكذا حولنا الكريونس اللي هي كليون رديناها ان افي عن طريق لو كونت اللي هو كليون افي ا recevoir. C'est clair? C'est très simple. On voit la comptabilisation راه سهله. Alors chez le client normalement تيكون تيتسال الفورنيسور. حنا تنعرفوا بان حنا الا كنا كليون تيتسنى الفورنيسور تنكونوا حاطين نورمالمون فورنيسور في الكريدي. سي كلير. مي نورمالمون هاد لا ديت دو فورنيسور هاد ديت فورنيسور حتى هي غتحول حتى هي غترجع ان افي. الوغ لو كونت فورنيسور شنو غيولي بالنسبه لينا؟ غيولي لو كونت فورنيسور اف ا بايي. اذا بالنسبه لينا هاد ديت فورنيسور ما تتبقاش اون ديت عاديه تتولي ان افي. اذا لو كونت فورنيسور تيولي فورنيسور افي ا
payer. Alors تنعرفوا حنا لو كونت فورنيسور في الاصل ديالو تيكون كريدي، اذا باش نانوليه ونردو افي تردوه لاياش للديبي. alors on doit débiter le compte 4411 اللي هو فورنيسور، وشنو غنردو في لا كونتر بارتي في الكريدي ديالو، غنردو لو كونت اللي هو فورنيسور افي ا payer. اذا تنعوضوا لو كونت فورنيسور بلو كونت فورنيسور افي ا payer. اذا هنا اون جينيرال في الكرياسيون ديال لي زيفي دو كوميرس كليون تيرجع كليون افي ا recevoir au fournisseur تيرجع fournisseur افي ا payer. C'est bien. Alors ندوزو l'exemple. Le 12/1/2011 l'entreprise Vodafone assujettie à la TVA يعني خاضعة عن النظام ديال الTVA envoie à son client Telesala la facture de douane numéro 12 portant sur la vente à crédit de produits. يعني des produits باش بالكريدي. Montant brut عندنا 25 000 dirhams TVA 20%. Bien. Alors غندوزو les écritures. Alors ضروري هاد الارض عليكم هاد les définitions غيتحفظوا باش تعرف الفرق ما بين لا ليتر دو شونج والبيي ا اوردر، وتيتحطوا اسئله بزاف في لا ديفيرونس ما بين لا ليتر دو شونج والبيي ا اوردر. Bien. Alors on passe pour la comptabilisation. Chez le fournisseur غنسجلوا الفونت بيان سور لان هنايا لونتربريز فودافون اللي هي الفورنيسور بعت الكليون ديالها تيليسالا واحد البرودوي. الو هنا سجلنا في الكريدي ديالنا فون عادي فون دو بيان برودوي 25000 درهم اللي هو لو مونطون بروت. Et bien sûr, غتكون عندنا état TVA facturé de 5000 dirhams. Alors en total, ou puisque عندنا à crédit, alors on doit débiter le compte client اللي هو تيليسالا ب 30000 درهم. إذا هنا في هذه l'opération فودافون تيتسال التيليسالا ساكلا اللي هو الفورنيسور تيتسال لو كليون تيليسالا 30000 درهم. إذا هنا ممكن أننا نكريو effet de commerce. Bien. Alors نفس l'écriture عند لو كليون. Alors بالنسبة لو كليون شنو دار؟ شرا bien sûr de marchandises. Alors, achat de marchandises, 25 000 dirhams. État TVA récupérable sur charge, 5 000 dirhams. Ou là, puisque l'opération compte à crédit, alors on a crédité le compte fournisseur. C'est une dette, 30 000 dirhams. Alors, comme je l'ai dit, la base de la création d'effets de commerce, c'est que le fournisseur titsel le client. Et donc, là, le 12, le fournisseur titsel le client à 30 000 dirhams. إذا في هذه الحالة ممكن أننا نكريو effet de commerce. Bien. Alors في le 20/1/2011 Vodafone tire يعني تيرا واحد لا lettre de change numéro 35 على من على le client تيليسالا. accepté ولكن هنا فوقاش الكليون accepta. إذا هنا فوقاش تيرا الفورنيسور لي في تيرا في le 20. C'est très important الله يرضي عليكم. ولكن le client فوقاش accepta le 22. إذا حنا باش نكريو لي في كوميرس واش غنكريو في لو 20 ولا في لو 22. الوغ غنرجعوا للهضره اللي قلت قبل بالنسبه لا ليتر دو شونج الا ما كانش لاكسبتاسيون ديال لو كليون اون نا با لو دروا دو كريي لي في كوميرس. اذا في لو 20 ما غنكريوش لي في كوميرس في لو 20 لان ما كانش عندنا لاكسبتاسيون ديال لو كليون. فوقاش ولات عندنا لاكسبتاسيون ديال لو كليون في لو 22 حيت قالوا لنا هنا اكسبتي لو 22. اذا في لا كونطابيليتي ديالنا C'est clair. بالنسبة لنا لا كرياسيون ديال لي في كوميرس ما غتكونش في لو 20 غتكون في لو 22. ديما تناخذوا لا دات داكسبتاسيون هذه بالنسبة لا ليتر دو شونج. اما بالنسبة للبيي اوردر النهار اللي تتكريا ولا النهار تتيرا النهار تنديروا لا كرياسيون ديالها ما عندناش مشكل لان اصلا لو كليون هو اللي تيصايبها. اذا لا كان الكليون هو اللي تيصايبها اذا اوتوماتيكمون راه ماكسبتي. سي بيان. ولكن بالنسبه لا ليتر دو شونج ضروري تكون عندنا لاكسبتاسيون ديال لو كليون ولا دات ديال لاكسبتاسيون ديال الكليون هي اللي تناخذوها في الكرياسيون ديال لي في كوميرس. مزيان. اذا في لو 22 اكسبتا. الوغ شنو درنا حنا في لو 22 اون انولي هاد لو كونت كليون لان ما غيبقاش كريونس عاديه غيولي افي. اذا شنو درنا هاد كليون رديناها الكريدي درنا لها لانولاسيون عوضناها بهاد لو كونت لان غتولي افي اللي هو كليون افي ا recevoir. Bien. إذن هذه هي l'étape ديال الكرياسيون ديال لي في كوميرس. سي تري سامبل. شي لو فورنيسور تتانولي لو كونت كليون وتتعوضوا بكليون افي ا recevoir. شي لو كليون الوغ بالنسبه لو كليون هاد لا ديت فورنيسور حتى هي غتولي ان افي. الوغ بور سا شنو غنديروا في الاصل كما قلنا اون ديت راه تتكون في كريدي اون انولي هاد لو كونت فورنيسور رديناه للديبي وباش عوضناه بلو كونت ديال لي في اللي هو فورنيسور افي ا بايي وبنفس المونطون. لاحظوا هنا عندنا 30000 والكريونس فيها 30000 وهنا عندنا في لي في 30000.
C'est clair? Alors, كما قلت en résumé, client تيرجع client effet à recevoir و fournisseur تيرجع fournisseur effet à payer. وهذه هي أول étape في les effets de commerce اللي هي la création ديال les effets. Alors, من بعد كما قلنا هاد les effets تيكونوا عند الفورنيسور اللي هو عنده الحق ديال الاستعمال ديالهم ومن بعد غنشوفوا كيفاش ممكن ان الفورنيسور يستعمل داك ليفي اللي بقى عنده.